السلام عليكم وأهلا فيكم. قضية اليوم حصلت بالبرازيل سنة 2003. بدي لكم إنه هالقضية هي بالرغم من مرور 21 سنة على ارتكابها بحق ليانا وصديقة فيليبي، إلا أن المجتمع البرازيلي ما زالوا لحد الآن متأثرين بهالجريمة هي، بسبب إنه كانت جريمة مروعة وكانت قاسية جدا. وبدي لكم إنه حتى إنه برامج وثائقية حكوا عن هالقضية هي عدة مرات. والسنة الماضية أحد المحطات الإخبارية في البرازيل أجروا مقابلة مع والد الضحية ليانا، وحكى فيها عن تفاصيل الجريمة يلي حصلت لبنته ليانا وصديقة فيليبي. خليني لكم إنه المحطات الإخبارية وهالبرامج الوثائقية عدة مرات عم يركزوا على هالقضية هي. يمكن يكون السبب هو توعية المراهقين، ويمكن يكون السبب هو الضغط على الحكومة البرازيلية لحتى يعدلوا القانون المتعلق بتجريم الأحداث اللي بيرتكبوا جريمة وسنهم تحت 21 سنة. يا ترى ليانا فيليبي شو هو الغلط الفادح يلي ارتكبوه سنة 2003 وكان السبب بنهاية حياتهم بطريقة مروعة جداً؟ وقبل ما أحكي قضية اليوم بحب إني أعتذر منكم لأنه الأسماء باللغة البرتغالية وكانت بالنسبة لإلي صعبة كتير إني ألفظها. قضية اليوم حصلت بالبرازيل وبالأخص في مدينة ساو باولو، وبطلة قصتنا اسمها ليانا فريدنباخ البالغة من العمر 16 سنة، وفيليبي كافيه البالغ من العمر 19 سنة. انولدت ليانا فريدنباخ في 6 مايو سنة 1987 في البرازيل في مدينة سان باولو. والدها آري ووالدتها ماريسيا، وكان عندها أخ أصغر منها انولد سنة 1991. والدها آري فريدنباخ كان محامي شاطر وسمعته كويسة، بما أنه هو المعيل الوحيد للعيلة كان يبذل قصارى جهده لحتى يكون معيل رائع لعيلته. ونشأت ليانا بطبقة متوسطة عليا، يعني وضعهم المادي كان جيد، وكانوا عايشين ببيت كبير وبحي نظيف. كل الناس اللي بيعرفوهم كانوا بيقولوا عنهم إنهم عيلة بيحبوا بعضهم وعيلة نموذجية. وكان آري يعامل بنته معاملة الأميرات، يعني كانت هي البنت المدللة عند والدها. وكانوا الناس يوصفوا ليانا بأنها شخصية مبتسمة وشخصية ودودة جدا واجتماعية بطبعها. ومن شدة حب الوالد لبنته كان ينفذ لها كل طلباتها. ولما قالت له ليانا إنها هي تستوعب الدروس بالليل أكثر من النهار، نقلها لمدرسة فيها فترة ليلية. بالنهار كانت ليانا تنهي واجباتها المدرسية وتشوف رفقاتها، بما إنه هي كانت إنسانة بتحب الرياضة فكانت تمارس الرياضة بصالة الألعاب الرياضية، وبعدها ترجع للبيت تجتمع مع أهلها، وبالليل كانت تجهز نفسها لحتى تروح لمدرستها. ليانا كانت تحب موسيقى الروك، وكانت تقلدهم بملابسها بإكسسواراتها وحتى بمكياجها. وكانت بنفس الوقت شاطرة بدروسها، وكانت تاخد أعلى الدرجات بمجال الدراسة. وبسن 16 سنة بتنتقل ليانا لمدرسة جديدة مرموقة ومستواها أعلى بالتعليم. بالبداية كانت ليانا شعرت بالتوتر الشديد لأنها انتقلت بمنتصف العام الدراسي، لكن بسبب طبعها الودود والاجتماعي قدرت إنها تندمج بالمدرسة الجديدة وتعرفت على أصحاب جداد، وكمان قابلت شاب جديد اسمه فيليبي كافيه. وفيليبي كافيه هو البطل الثاني بقصتنا اليوم. انولد فيليبي كافيه ب1 يوليو 1984 في ساو باولو. بأحداث قصتنا كان عمر فيليبي كافيه 19 سنة، يعني كان أكبر من ليانا ب3 سنوات. والدته اسمها ليز وكانت بتشتغل ممرضة بمستشفى. والده اسمه سيلفا وكان بيشتغل عامل بسيط. فيليبي كافيه كان من أسرة من الطبقة المتوسطة، وكانوا عايشين ببيت متواضع وبمنطقة عشوائية. وفي لكم إنه في فرق بين نشأة فيليبي كافيه ونشأة ليانا. فكان فيليبي كافيه مثل ما قلت لكم من أسرة متوسطة الدخل، يعني وضعهم المادي على قده، عايشين ببيت صغير بمنطقة عشوائية. بينما كانت ليانا والدها محامي، وكانوا ساكنين بمنطقة راقية وببيت جميل.
وفيليبي كافيه عنده أخين اتنين وكان مقرب جدا من عيلته. والناس اللي بتعرف فيليبي كافيه قالوا عنه إنه هو شخصية ودودة محبوب جدا، كان مجتهد وذكي كتير، وبسبب اجتهاده بالمدرسة ونيله أعلى الدرجات بمجاله الدراسي قدر إنه يحصل على منحة دراسية تخوله إنه يدخل مدرسة خاصة مرموقة. هالمدرسة هي فقط بدخلولها أولاد الأغنياء. وبعد ما دخل فيليبي كافيه للمدرسة الجديدة قدر إنه يندمج فيها وصار مشهور جواتها بفضل طبعه الودود. هلا خليني أذكركن وإلكن إنه فيليبي كافيه لما انتقل للمدرسة الجديدة كان العام الدراسي ببدايته، بينما ليانا لما انتقلت للمدرسة الجديدة يلي كان داخلها فيليبي كافيه كان العام الدراسي وصل لنصه. وبمجرد فيليبي كافيه التقى بليانا وشافها جوا المدرسة فورا أعجب فيها وحب إنه يتودد لها وإنه بلطف يتقرب لها، وبعد فترة فعلا اتعرفوا على بعضهم وصاروا أصدقاء. وبيوم من الأيام كان فيليبي واقف هيك عم يحكي مع ليانا بالمدرسة، فقال لها عن طريق المزح، قال لها شو رأيك إنه أنا وياكي نروح مشوار ونتسلى مع بعضنا ونقضي وقت حلو. كان فيليبي جواته بيعرف إنه في فرق بينه وبين ليانا، هو شاب من عائلة متوسطة لكن ليانا من عائلة غنية، فكان هو حاطط بباله إنه ممكن ليانا ترفض طلبه وتروح معه مشوار. لكن هو تفاجأ لما قالت له ليانا أوكي ممكن نروح أنا وياك ونتسلى مع بعضنا. ومن هداك اليوم ابتدت علاقة رومانسية بين ليانا وفيليبي. وبيوم من الأيام كان آري والد ليانا عم يستنى بنته جنب المدرسة لحتى ياخدها بالسيارة ويرجعوا مع بعضهم على البيت، وفجأة لقاها طالعة من المدرسة وماشي معاها شاب حليوة. طبعا هذا الشاب كان هو فيليبي. بقي فيليبي ماشي جنب ليانا لحتى وصلت لسيارة والدها، وبعد ما ركبت من السيارة ودعوا بعضهم وراح فيليبي لبيته. ولما كانت ليانا جوات السيارة والدها سألها إنه ليانا مين هذا الشاب؟ شو طبيعة علاقتك معه؟ في بيناتكم قصة حب؟ فقالت له ليانا لا يا بابا نحن علاقتنا صداقة وبس. وتاني يوم راحت ليانا لمدرستها، ولما رجعت للبيت كانت مقررة إنها تعترف لأمها وأبوها عن طبيعة علاقتها بفيليبي. فجلست مع والدها ووالدتها وقالت لهم إنه هي وفيليبي عايشين قصة حب. فهون والدها سألها عن فيليبي وعن عائلته وين ساكنين. فلما عرف إنه فيليبي من عائلة متوسطة وساكنين بمكان يعني خلينا نقول حي شعبي فقير، هون والدتها ووالدها رفضوا العلاقة. وألحت ليانا على والدها إنه يرضى علاقتها بفيليبي، ولأنه الأب بحب بنته كتير وما بيرفض لها طلب فوافق على هالعلاقة هي بشرط إنه ليانا تخبر أمها وأبوها بأي شي بيحصل معاها أثناء علاقتها مع فيليبي. وبعد ما حصلت ليانا على رضا والديها بعلاقتها مع فيليبي تحولت هالعلاقة هي أمام كل الناس وكانوا ما يفارقوا بعضهم أبداً. ومن شدة حب هالعاشقين لبعضهم قرروا إنه يلبسوا خاتم بإيدهم اليمين، وهالخاتم هاد كان عبارة عن رمز لرباط مقدس بيناتهم وإنه ما في شي بيبعدهم عن بعضهم. وبيوم الجمعة 31 أكتوبر 2003 قرر الحبيبين إنهم يعملوا رحلة لوحدهم وبمكان بعيد عن الناس. ليانا بتعرف إنه والدها أكيد رح يرفض إنها تسافر مع فيليبي لوحدهم وبمكان بعيد عن الناس، لهيك هي فضلت للأسف إنه تكذب على والدها وقالت له إنه هي قررت تروح رحلة مع 2 من رفقاتها البنات لمنطقة اسمها الهابيلا. والهابيلا عبارة عن مدينة سياحية مناظرها جدا خلابة، وسبق ليانا زارتها مع أهلها وكمان زارتها لوحدها هي ورفقاتها عدة مرات. فوالدها وافق على رحلتها مع رفقاتها وعرض عليها إنه يوصلها بسيارته لما حطت الباص يلي بيوصلها لمنطقة الهابيلا. لكن ليانا رفضت إنه أبوها يوصلها وقالت له إنه فيليبي ممكن هو اللي ياخدها من البيت ويوصلها لمحطة الباص. ولأنه آري واثق ببنته ومربيها على الصراحة بيناتهم ما كان عنده ذرة شك إنه هي عم تكذب عليه. وحتى فيليبي كذب على والديه وقال لهم إنه هو رح يروح رحلة تخييم مع رفقاته.
وخبى عنهم إنه هو وليانا رايحين لوحدهم برحلة التخييم. ويمكن سبب كذب فيليبي على والديه بشأن رحلة التخييم هو كان متأكد إنه أمه وأبوه أكيد ما رح يكونوا مرتاحين لفكرة إنه يسافر هو وليانا لوحدهم ويخيموا بمنطقة بعيدة عن الناس. ووافق أهل فيليبي على سفر ابنهم للتخييم مع مجموعة من رفقاته الشباب، وجهز فيليبي شنطته وودع أهله واتجه فوراً لوسط المدينة، وهنيك التقى بليانا ناح متحف ساو باولو، واستنوا طول الليل عم يستنوا لحتى يطلع النهار وتبتدي الباصات تشتغل. وبواحد نوفمبر 2003 عند الساعة 5 صباحا وكان يوم السبت، ركب فيليبي وليانا الباص لمدة ساعة، بعدين نزلوا وركبوا باص تاني لمدة ساعتين، ووصلوا لمدينة ريفية اسمها إمبوداس إيريس، وبعدين ركبوا فان صغير ووصلهم لمنطقة اسمها سانيتا. وللأسف سانيتا كانت معروفة منطقة كتير خطرة وكان يحصل فيها كتير من الجرائم. وعلى الرغم من أنه سانيتا مكان كتير خطر، إلا أنه كتير من الناس كانوا يجوا لهالمنطقة هي من أجل أنه يصطادوا السمك فقط. يعني ما كان حدا يجي لهنيك ويخيم وينام بهالمنطقة هي، لأنه مثل ما قلت لكم هي منطقة خطرة. وبالنسبة لفيليبي هو عدة مرات زار هالمنطقة هي لما كان عمره 14 سنة. إجا هو ومجموعة من رفقاته كانوا يجوا ليتسلوا لحتى يصطادوا سمك، وكان على دراية إنه هالمنطقة هي خطرة. أما بالنسبة لليانا فكانت هي أول مرة بتجي لهذا المكان. وأنا بقول إنه لو كانت ليانا عندها شوية معلومات إنه هالمنطقة هي فيها خطر مهما كان بسيط، أكيد ما كانت وافقت إنه تجي مع فيليبي لهالمكان هاد. المهم لما ابتدى فيليبي وليانا يمشوا بهالمنطقة هي ويبحثوا عن مكان للتخييم، السكان المحليين لفت نظرهم شكلهم وملابسهم، وعرفوا إنه هدول أغراب. والشي اللي لفت نظرهم أكتر هو جمال ليانا والملابس اللي كانت لابستها. وبقي فيليبي وليانا ماشيين بهالمنطقة هي لحد ما لقوا مزرعة مهجورة، وبهالمنطقة هي قرروا إنه هنيك ينصبوا الخيمة تبعهم. وبعد ما جهزوا الخيمة تبعهم اتصل آري والدها لليانا لحتى يطمن عليها ويطمن عن رفقاتها ويشوف أخبار الرحلة تبعها. ولما هو عم يحاكيها حس إنه كأنه في صمت، أو كأنه ليانا كانت لوحدها، فسألها إنه وين البنات اللي كانوا معاكي، فقالت له إنه البنات نايمين تعبانين من مشوار الرحلة. فهون هو اطمن إنه بنته بخير وإنه رفقاتها نايمين وكل الأمور تمام التمام. وتاني يوم صباحاً اتصل آري ببنته ليانا لحتى يطمن عليها، لكن هي ما كانت عم ترد عليه، واتصل عدة مرات وكان تليفونها مقفول. فهو كان كتير مشغول باله عليها لأنه كان لازم توصل للبيت تاني يوم الصبح. وبمر عدة ساعات وهو عم يحاول يتصل فيها لكن ما حدا عم يرد، وبعدين راح لمحطة الباص منشان إنه يستلم بنته ويرجعوا مع بعضهم للبيت. وفعلا وصل الباص ونزلوا الناس، بس كانت بنته ما لها موجودة بيناتهم. وحتى رفقاتها الاثنين البنات اللي سافروا معاها كمان ما بينوا وما نزلوا من الباص. وهون آري ارتعب واتصل بوحدة من رفقاتها يلي كان المفروض تكون موجودة مع ليانا بالرحلة. ولما اتصل فيها وسألها عن ليانا وعن الرحلة وليش لهلأ ما وصلوا وما نزلوا من الباص، هون ابتدت الرفيقة تتلخبط بالإجابة. وبعدين لما لقيت إنه آري كان كتير جدي بسؤاله وكان غضبان وبنفس الوقت عنده خوف على بنته، هون اعترفت له وقالت له إنه ليانا سافرت برحلة تخييم مع فيليبي. وبهاللحظة هي انصدم آري من الكلام اللي حكته رفيقتها، وشعر فيليبي إنه في شي ماله طبيعي بالموضوع، فرجع للبيت وفات لغرفة بنته ليانا وقعد يبحث بين أغراضها. فهون لقى دفتر مكتوب فيه عنوان منزل فيليبي، وركب آري سيارته وساق بسرعة وراح باتجاه عنوان بيت أهل فيليبي. دق الباب، فتحت له أمه ليز وسألها قال لها وين ابنك؟ قالت له ابني راح برحلة تخييم مع رفقاته الشباب لمنطقة اسمها إمبوداس أريس. فهون آري قال لها إنه ابنك عم يكذب عليكي، وبنتي رايحة معه برحلة التخييم وأنا عم بتصل فيها من امبارح وتليفونها مقفول، واليوم كان لازم الاثنين يكونوا موجودين وما رجعوا.
فهون كانت ليز مصدومة من كلام آري وكانت ما عرفانة شو بدها تساوي، فتركها آري وركب سيارته وساق بسرعة لمنطقة إمبوداس أريس. وكان اعتقاد آري وهو عم يسوق سيارته إنه ممكن موبايل ليانا فاضي شحنه، أو ممكن ضايعة هي وفيليبي، أو ممكن يكونوا نايمين وطال عليهم النوم وروحوا موعد الباص يلي حيرجعهم لساو باولو. وبقي آري بإمبوداس أريس يلف بسيارته يبحث عن فيليبي وعن بنته، لكن بدون فائدة وما لقالن أي أثر. فبعد التعب قرر إنه يرجع لسان باولو وراح لمركز الشرطة وقدم بلاغ بفقدان بنته. ولما رجع للبيت خبر عائلته إنه بنته مفقودة. وأخوها لليانا اللي كان عمره 12 سنة قرر إنه يعترف لوالده ويقول له إنه هو كان على علم مسبق برحلة التخييم تبع ليانا وفيليبي، ووعدت ليانا أخوها إنها تطمنه عليها. وفعلا ليانا اتصلت بأخوها وقالت له إنه هي وصلت لمكان التخييم وكمان نصبت الخيمة هي وحبيبها. وهون ابتدى آري يتصل بليانا من موبايل أخوها، لكن للأسف ما عم ترد عليه. فمرة يتصل فيها من موبايله ومرة يتصل فيها من موبايل ابنه، لكن ما حدا عم يرد. وبتمر الساعات بصعوبة على هالعائلة هي المكلومة. وصرنا هلأ تاني يوم صباحا بيروح آري لمنطقة إمبوداس أريس وبيسأل سائق الباص هنيك إذا كان شاف إليانا أو فيليبي. طبعا هو كان معه صور لليانا وفيليبي. لما شاف سائق الباص الصور قال له أنا فعلا شفتهم ووصلتهم لمنطقة اسمها سانيتا. فهون ركض آري هو وعائلته لمنطقة سانيتا ودخلها. أنا بدي لكم إنه هالمنطقة هي عبارة عن منطقة كلها أشجار، منطقة معزولة، ما فيها حدا من الناس. فابتدى آري هو وعائلته يبحث عن أي أثر لليانا وفيليبي. طبعا بعد ما مشوا بهالغابة هي وعم يبحثوا بكل مكان قدر آري إنه يوصل للخيمة يلي كانت ناصبتها ليانا وحبيبها فيليبي. بمجرد ما قرب آري من الخيمة ارتعب لما شافها مقطعة. دخل آري للخيمة وبعدين لقى الموبايل تبع ليانا. مسك الموبايل وفورا اتصل بالشرطة وخبرهم انه هو بسانيتا ولقى الخيمة ولقى كمان موبايل بنته. وبتوصل الشرطة بسرعة وبيبلش البحث بكل مكان. وبعد البحث بيلاقوا محفظة ليانا ومحفظة فيليبي والأمتعة اللي كانت معهم. وابتدت الشرطة توزع منشورات عن المفقودين وتنشر صورهم بنشرات الأخبار، حتى إنه الشرطة استخدموا طيارة هليكوبتر لحتى ينشروا صور ليانا وفيليبي بالجو. ومع انتشار الأخبار سمع فيها شخص اسمه أرنولدو. أرنولدو هو شخص بيحب التخييم ودارس منطقة سانيتا وبيعرف كتير من السكان المحليين الموجودين فيها. واتصل أرنولدو بآري وخبره إنه هو بيعرف منطقة سانيتا وبيعرف كتير من السكان المحليين الموجودين فيها. فآري انبسط من اتصاله وشكره كتير ووافق إنه ينضم معه بعملية البحث عن ليانا وفيليبي. وابتدوا هن الاثنين بعملية البحث. وأثناء تواجد أرنولدو بالغابة التقى بشخص خمسيني اسمه أنطونيو ماتياس. أنطونيو ماتياس هو من سكان سانيتا المحليين. ابتدى أرنولدو يحكي مع أنطونيو، وأثناء حديث أرنولدو مع أنطونيو شعر إنه كأنه أنطونيو عم يحاول يخبي شيء. فشكروا أرنولدو وتركه وتوجه فورا لمركز الشرطة، وهنيك خبرهم عن أنطونيو وقال لهم إنه كأنه أنطونيو بيعرف شيء عن ليانا وفيليبي وعم يحاول إنه يخبيه. وفوراً الشرطة قبضت على أنطونيو ماتياس وجابوه على المركز عندهم وسألوه عن اختفاء ليانا وفيليبي أو إذا كان له أي صلة باختفائهم. أنطونيو ماتياس فوراً رضخ للشرطة وابتدى يحكي تفاصيل يلي حصلت مع ليانا وفيليبي. أنطونيو قال إنه قابل شخص من السكان المحليين اسمه روبرتو أباريستو، وهالشاب هاد معروف باسم شابينا، عمره 16 سنة. وشامبينا شاف ليان وفيليبي وهن ماشيين بالغابة عم يبحثوا على مكان ما، فهو قاعد يراقبهم من بعيد لبعيد ويشوف هن رايحين وين بالضبط. وفهم من خلال الأمتعة اللي كانوا حاملينها إنهم حيخيموا بالمنطقة هاي. وبعدها اتصل شامبينا بواحد من أصدقائه اسمه باولو سيزار سيلفا المعروف باسم
برنامبوكو. شامبينا قال له لبرنامبوكو إنه هو شاف بنت وشاب ماشيين بالغابة ورايحين لحتى يخيموا، وإنه هو شاف معاهم أغراض كتير والبنت حلوة وعجبته، شو رأيك نروح ونسرقهم؟ وأثناء الليل ابتدى شامبينا وبرنامبوكو يبحثوا عن خيمة ليانا وفيليبي، وفورا لقوا الخيمة لأنه هن من سكان المنطقة، فكان من السهل إنه يلاقوا خيمة ليانا وفيليبي بكل سهولة. وبمجرد وصل هالمجرمين لناحي الخيمة، واحد من بيناتهم مسك منجل وقعد يقطع بالخيمة، ولكم أن تتخيلوا إنه اثنين نايمين وإذ بيفاجئوا باثنين مجرمين، واحد ماسك منجل والتاني مصوب بندقية براسه. طبعا ليانا وفيليبي تفاجئوا وكانوا مصدومين، وفيليبي ما قدر يدافع لأنه هو ما كان حاسب إنه حيصير هالشي معاهن. وبعدها بلشوا المجرمين يقولوا لهم إنه معاكم مصاري يلا طلعوها، وأي شي باهظ الثمن سلمونا ياه. وليانا وفيليبي ما كان معهم غير مبلغ بسيط من المصاري، فعطوهم ياهن. وطبعا هالمبلغ هاد ما ملى عين المجرمين لأنه هن كان عندهم أهداف تانية، وابتدوا المجرمين يجرجروا ليانا وفيليبي برا الخيمة وخلوهم يمشوا بالغابة، وكانوا مسلطين عليهم الأسلحة. طبعا ليانا كانت كتير خايفة وقالت لهم إنه هي من عيلة ثرية، فممكن هن يطلبوا فدية وأهلها يعطوهم أي مبلغ هن طالبينه، بس بالمقابل إنه يبعدوا عنهم ويطلقوا سراحهم. وفضلوا ماشيين مسافة 2 كيلومتر لحد ما وصلوا لبيت أنطونيو ماتياس يلي كان بوقتها ماله موجود بالبيت. طبعا هذا الكلام والاعترافات كان عم يحكيها أنطونيو ماتياس. ولما وصلوا للبيت دخلوا فيليبي بغرفة وليانا بغرفة تانية. الغرفة اللي كان فيها فيليبي صغيرة وقذرة، بينما الغرفة اللي كانت فيها ليانا كبيرة. ابتدى القذر شامبينا والتاني يلي معه يعتدوا على ليانا جسديا بالمعنى اللي انتوا عارفينه طول الليل وعدة مرات. وكان فيليبي بالغرفة التانية حاسس بالشي اللي عم يحصل لليانا، لكن هو عاجز يعمل أي شيء. وبقي فيليبي طول الليل يتوسل ويبكي ويصرخ بأعلى صوته من شان يتركوا حبيبته بحالها، لكن للأسف الوحوش كان مو هامهم أي شيء. ومن كتر بكاء فيليبي وصريخه بأعلى صوته للأسف فقد صوته. وبقي المجرمين طول الليل يأذوا ليانا جسديا هيك لحتى نوصل للساعة 6 من صباح اليوم الثاني. بعدها طلعوا المجرمين من غرفة ليانا ودخلوا لعند فيليبي وبدوا يهاجموه ويقتلوه بشراسة وهمجية، وبيجرجروهم وبيطلعوهم برا البيت وبيمشوا بالغابة. ليانا ماشي قدامها شامبينا، وفيليبي ماشي قدام وبجنبه المجرم برنامبوكو. وفجأة شامبينا بيأمر ليانا إنها توقف، وبيستمر فيليبي ماشي غصب من عنه وقدامه المجرم برنامبوكو. وبعد ما بعدوا عن ليانا وشامبينا، برنامبوكو بيطلب من فيليبي إنه يركع على رجليه، وبمجرد يركع على رجليه بيقوم بغافله بطلق ناري بمؤخرة راسه وبيموت فيليبي. وليانا سمعت صوت الطلق الناري وصارت تبكي وكانت خايفة كتير وعم ترتعد، وسألت شامبينا إنه وينه فيليبي؟ انتو شو عملتوا فيه؟ انتو قتلتوه؟ فقال شامبينا لا، نحن أطلقنا سراحه وإنه هو بخير. فليانا كانت جواتها حاسة إنه فيليبي انقتل، لكن هي بنفس الوقت كانت عم تكذب نفسها وتحاول إنها تصدق شامبينا إنه هو أطلق سراحه وإنه فيليبي هلأ هو ماشي ورح يجيب حدا يساعدها. لكن خليني أقولكن إنه ليانا جواتها كانت متأكدة إنه فيليبي انقتل، فمرة كانت تبكي وتصرخ ومرة كانت تقنع نفسها إنه هو بخير. للأسف شامبينا وصديقه رجعوا ليانا لنفس البيت وابتدوا مجددا يتناوبوا على إيذائها جسديا. وللأسف وصلت ليانا لحالة نفسية من الصدمة، بحيث أنه كانت هي مجرد دموع عم تنزل على خدودها، لكن ما كانت تبدي أي مقاومة أو أنه تصرخ أو أنه تتوسل من شان يوقفوا إيذاء لإلها. وأثناء كل هالكلام اللي كان عم يحكيه أنطونيو للشرطة، الشرطة
طلبوا منه إنه يوقف وسألوه سؤال مهم. قالوا له طيب ليش المجرمين قتلوا فيليبي؟ فقال لهم أنطونيو إنه بالتأكيد هن قتلوا فيليبي لأنه هو شاف وشهم، وقال لهم إنه هدف شامبينا وبرنابوكو ليس السرقة بس، لكن هن هدفهم إليانا فقط، لأنه كانت مثل ما قلت لكم بنت حلوة وكان هو هدفهم إنه يعتدوا عليها. وبيكمل أنطونيو اعترافاته، وهلأ بننتقل لصباح اليوم الثاني. بيوصل أنطونيو للبيت ومعه شخص اسمه أغنالدو بيريز. لما بيدخلوا بيشوفوا هالمنظر هاد بيسألوا إنه شو في، خبرونا شو اللي صاير. فبيقولوا لهم إنه حصل كذا وكذا وكذا، قتلنا فلان وهي فلانة موجودة بالغرفة، إذا بدكم ادخلوا لعندها. فأغنالدو بدال ما إنه يحس بمشاعر الرحمة أو الإنسانية ويطلب منهم إنه يتركوا ليانا بحالها، لا هو اعتبرها فرصة، دخل ليانا وابتدى هو كمان يعتدي عليها جسديا بالمفهوم اللي انتوا عارفينه. ومثل ما قلت لكم ليانا كانت من شدة الصدمة كانت أبدا ما تصرخ، مجرد دموع نازلة على خدودها، وللأسف ما كانت تبدي أي مقاومة. وأثناء اعترافات أنطونيو بكل هالكلام هاد سألوه الشرطة إذا كان له أي علاقة بالقصة، إذا كان هو اعتدى على ليانا أو لمس فيليبي، لكن هو أنكر وقال لهم أنا ما لي علاقة بالقصة أبدا، أنا كان مجرد إني أنا أعمل لهم شاي أعمل لهم أكل، يعني خلينا نقول هو كانت وظيفته فقط إنه يخدم عليهم. وشوي بيدخل للبيت زائر جديد اسمه أنطونيو كيتانو دي سيلفا، ولما بيدخل للبيت بيسألون شو الأخبار. فبيقولوا له 1 2 3 في فلان اللي احنا قتلناه، وفي فلانة موجودة بالغرفة بتحب تفوت لعندها. فهو كمان التاني دخل لعندها وقعد كمان يأذيها بالمعنى اللي انتو فاهمينه. للأسف إنه هالمجرمين الأربعة ولا واحد من بيناته عنده ذرة من الإنسانية يرحم هالطفلة هي اللي بين إيديهم. وهلأ منوصل لصباح اليوم الثاني والكل بيطلعوا برا البيت، وكانت ليانا لابسة بلوز عليه غطا مغطية راسها. طبعا هو هذا البلوز عطاها يا شامبينا لحتى تغطي راسها وما حدا يعرفها. وتوجه شامبينا لعند حدا من أصدقائه وكانت معه ليانا بصحبته. ولما ليانا شافت صديقه لشامبينا ما أبدت أبدا أي كلام أو قالت له أنقذني من هالشخص هاد، لا كانت هي مثل ما قلت لكم مصدومة، وكانت بتعرف ضمنيا انه اي انسان رح تلتقي فيه رح يأذيها جسديا. ولما سأله صديقه انه مين هي اللي معك قال له هي صديقتي. وبعدها بيكمل شامبينا طريقه بيروح لحتى يصطاد سمك، وكانت ليانا معه. وأثناء هو عم يصطاد السمك شافه أخوه وقال له إنه وينك يا شامبينا، أنت من يوم السبت مالك مبين مختفي، أمك قلقانة عليك وفي شرطة مملية المكان كله. فقال له شامبينا إني أنا كنت موجود عند حدا من أصدقائي هالكم يوم اللي فاتوا. وبنفس الوقت أخوه لاحظ إنه في بنت قاعدة جنب شامبينا وسأله مين هي البنت اللي معك؟ فقال له إنه هي صديقتي، يلا رجع للبيت وخبر والدتي إني أنا رح أرجع بعد شوي. وبمر يوم كامل وبيرجع شامبينا لبيت أنطونيو. وتاني يوم وحوالي الساعة 5 صباحا بيطلع شامبينا وهو وليانا من البيت وبيقول لها يلا رح مشيكي بالغابة واطلق سراحك واختاري انتي طريقك. وبتمشي ليانا قدامه وشامبينا وماشي وراها، وبمجرد وصلت لمكان قريب من النهر فبينادي شامبينا ليانو بيقول لها اطلعي علي. مجرد هي تلتفت لعنده بيبتدي هو يقتلها وبيطعنها بكل أنحاء جسمها وبتموت ليانا، وبعدين بيرميها بالنهر. وتعتبر هي أقذر كذبة كذبها شامبينا على ليانا. بعد ما قتلها غسل المنجل اللي قتلها فيه. أنا نسيت لكم إنه هو قتلها بالمنجل. فبعد ما قتلها غسل المنجل ورماه بالنهر، وبعدين راح لبيته غسل أواعيه من الدم ورجع نام ولا كأنه عمل شي بالمرة، يعني مثل ما بيقولوا بلا إحساس. وتاني يوم صباحا فيقوا أخوه من النوم وقال له يا شامبينا أنت شو عامل؟ الشرطة عم تدور عليك. فقال له شامبينا أنا مالي عامل شي، أنا كنت عند رفقاتي. بعدها شامبينا لبس هدومه وطلع برا بيت أهله، وفضل إنه هو يطلع من المدينة ويسافر لمدينة تانية، وراح لعند عمته لحتى يتخبى عندها.
وبعد ما أنهى أنطونيو اعترافاته، ابتدت الشرطة تقبض على المجرمين واحد ورا التاني، وقدروا يقبضوا على شامبينا المتخبي عند عمته. وبعد التحقيقات معه طبعا هو اعترف، خليني لكم، هو اعترف بكل برودة بجريمته. وسألوه الشرطة إنه ليش أنت طعنت ليانا هالطعنات الكتيرة يلي هي عددها كان 15 طعنة، فجاوبهم بكل برودة دم وبعدم إحساس ولا مبالاة إنه هو كان هيك بده. وبعد تحريات الشرطة عن شامبينا تبين عندهم أنه هو متورط بجريمة قتل مشرد من سكان منطقة سانيتا، ولسه القضية ما زال التحقيق شغال فيها. غير أنه عنده سجل إجرامي مليان بجرائم العنف، وقدرت الشرطة تعرف أنه هو كان تارك تعليمه وهو بالفصل الرابع، وبعدها بدأ يشتغل مساعد مع عمال بناء. ومن خلال الشغل هاد اتعرف شامبينا على صاحب البيت يلي اسمه أنطونيو، وبيظهر سجل إجرامي للمتهم الثاني يلي اسمه برنابوكو، كان سجله مليان بجرائم السرقة والعنف. يعني خلينا نقول إنهم كلياتهم على بعضهم مجرمين بالفطرة. وطبعا الشرطة أخذوا شامبينا لحتى يدلهم على مكان المغدورين. وبتمر السنين ومنوصل لسنة 2006، يعني بعد مرور 3 سنوات على الجريمة، وبتبتدي المحكمة تحكم على المجرمين. حكمت المحكمة على أنطونيو بالسجن مدة 6 سنوات، وهذا الحكم كان مخفف لأنه هو ما كان له يد بقتل ليانا ولا قتل فيليبي. طبعا نحن بنعرف أنه كانت مهمته فقط أنه يخدم على المجرمين. أما المجرم الثاني يلي اسمه كيتانو دا سيلفيا، حكمت عليه المحكمة بالسجن لمدة 124 سنة لأنه هو اعتدى على ليانا أكثر من مرة. وانحكم على أغنالدو باريس بالسجن لمدة 47 سنة لأنه كمان هو شارك بالاعتداء على ليانا. ومنوصل بقضيتنا لشهر نوفمبر من سنة 2007، وبتبتدي المحكمة تحكم على القاتل الثاني لقتل فيليبي والملقب باسم برنابوكو. بالنسبة لشامبينيا طبعا في دستور برازيلي ينص انه المجرم لما بيرتكب جريمته وهو سنه اقل من 21 سنة فالمحكمة ما رح تجرمه وما رح تحكم عليه بحكم. فلهيك الشرطة اخذت شامبينا لمنشأة صحية اسمها كاسا تقع شمال سان باولو. مجرد وصل شامبينا للمنشأة تاني يوم قدر انه يهرب منها هو ومسجون تاني، ونط من فوق سور علاوته 7 امتار وهرب هو والمسجون التاني. وبعد مرور 11 ساعة قدرت الشرطة تقبض عليه ورجعوه لنفس المنشأة الصحية. طبعا بعض المحطات التلفزيونية قدرت توصل للمنشأة الصحية الموجود جواتها شامبينا وصوروه داخل المنشأة. طبعا كانت المنشأة عبارة عن غرفة كبيرة نظيفة وفيها تلفزيون حجمه 29 بوصة، وكمان كان بياكل 5 وجبات باليوم. فلما شافوا الناس المجتمع البرازيلي هالفيديو هادي لنعرض بالمحطة التلفزيونية جن جنونهم وصاروا يضغطوا على الحكومة من شان المحكمة تشدد الحكم على شامبينا. لكن القانون البرازيلي ما بيجرم الحدث يلي لما ارتكب جريمته كان عمره أقل من 21 سنة. فمن شان تهدئة الناس الغضبانين طلع مسؤول من المسؤولين البرازيليين قال لهم للناس إنه اهدوا، وجود شامبينا بمنشأة واحتجازه فيها أحسن ما يكون برا المنشأة ويرتكب جرائم بحق الناس. وطبعا المحكمة عينت لشامبينا مجموعة من الأطباء لحتى يشوفوا وضعه النفسي والعقلي. ولما لاحظوا الأطباء إنه شامبينا ماله ندمان على الجريمة اللي اقترفها نقلوه لمنشأة صحية تانية، وبعده للآن عايش آكل شارب نايم بالمنشأة ولا كأنه عامل أي جريمة. هي قضية اليوم، بتمنى إنه الفيديو نال إعجابكم، ولا تنسوا الضغط على زر الإعجاب، وبشوفكم إن شاء الله بقضايا تانية.